يسعد أوقاتكم. في الحلقات الماضية حكينا عن الروضة، كيف الروضة وكيف بتهيئوا للرمضان، وكيف الإدارة بتتهيأ وبتهيئ طلابها للرمضان. خلال حلقتنا اليوم رح نحكي عن المرحلة الأساسية، المرحلة المهمة وانتظارها لرمضان والترتيبات اللي رح نقوم فيها لرمضان. قد الإدارة وقد المعلمين كمان بتحملوا عبء بهاي الفترة وكيف دورهم خلال هاي الفترة. معلومات رح نحاول نعرفها مع ضيفتنا سمر سمير إبراهيم. خليكم معنا. أهلا وسهلا فيكم من جديد. سمر يسعد صباحك. حبيبتي وصباحك، أهلا وسهلا فيكم بمدرستنا. كل سنة وأنت بألف خير يا رب. أنت سالمة يا رب، ينعاد عليكم بالصحة والعافية، وإن شاء الله رمضان كريم على الأمة الإسلامية كلياتها إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. أكيد في بداية حديثنا بنحب نتعرف عليكي. أنا سمر سمير إبراهيم، مديرة مدرسة روضة ومدرسة المختار النموذجية ببتونيا. أهلا وسهلا. الله يخليك. سمر، إحنا بنعرف إنه المرحلة الابتدائية في منها يعني صفوف بتصوم وصفوف لسه ما بتصوم، يمكن الصغار في بداية صحيح. هاي المرحلة، بس إجمالا كيف تكون المدرسة وإيش تحضيرات المدرسة لشهر رمضان؟ بالعادة بيكون قبل شهر رمضان بصير في فعاليات تعريف عن شهر رمضان. بنعطيهن هيك، بنحضرن افلام بالغرفه تاعت المكتبه عن شهر رمضان وشو الصيام وشو فوائد الصيام، وانه رمضان يعني شهر من الشعائر الدينيه المهمه للمسلمين. او زي ما انت شايفه بنعمل مثلا زاويه بنضلنا حاطين بجو رمضان، فعلى الاغلب الاطفال بصيروا يتشجعوا انهم يصوموا، حتى لو في اطفال بيوصلوا لنص اليوم او كذا يعني ما بيقدروا يكملوا، بس بشكل عام انه بيحبوا يصوموا. والمعلمات بيساعدوا كثير بهاي القصص، بضلن يحكوا عن رمضان وبيشجعوا الطلاب انهم يصوموا عن فوائد الصيام، يعني بهاي الامور يعني دائما بيكون في فعاليات لهي القصص. يعني أكيد بنعرف إنه تأثير المدرسة كتير كبير على الطفل. صح مزبوط. وبداية رمضان بنلاقي الأولاد كلهم متشجعين ومستهمين وبيستنوا رمضان يمكن ليبلش. بس خلال رمضان يمكن في أيام بتعبوا، خصوصاً إحنا هلأ مثلاً مر أكيد. أيام كبيرة على أكيد. رمضان. قديش دور المدرس كمان مهم في هاي المرحلة؟ احنا بنحاول نحسس خصوصا الاطفال المرحله الصغيره، نعمل زي الاهالي صيام العصفوره مثلا، اذا تعبت افطر، يعني بعد شوي انه بنصير نشجعهم بس تكبر كمان شوي صغيره انه بتقدر تصوم اكثر، بس بنعودن انه يعني قد ما فينا انه يصوموا، عرفتي كيف؟ على اساس انه يضلوا على اساس انه رمضان شهر مهم بالنسبه لنا احنا كمسلمين. أكيد. بس بالنسبه بنفس الوقت ما بنحسسن انه يعني بالضغط النفسي بالنسبه لرمضان انه شيء يعني بيأذين، لانه هن مش فاهمين هلا بالضبط بهاي المرحله شو بالنسبه لنا احنا ككبار رمضان، يعني قديش هو مهم احنا كمسلمين، انه فرض علينا انه لازم نصومه. بنحكي لهم انه فرض وانه هذا الشيء ربنا بحبه، انه من الشعائر الدينيه المهمه، بس ما بنخوفه منن يعني بطريقه انه اذا تعب الولد لا انه خليك تعبان، لا بنحكي له انه صيام العصفوره بعدك صغيره بتكبر شوي، هاي هيك يعني هيك بشجعوا المعلمات الطلاب. بس انه دائما في فعاليات، وانا بحس انه قليل ما حدا بحب يفطر، يعني ما صدفت عنا، انا عم بحكي اذا صدفت بس ما صدفت عنا لحد هلا. كثير جميل. بنحكي عن، حكيتي لنا عن التوتر والضغط. احنا بنعرف انه الطلاب رجعوا في اول يوم دوام لهم كان مع اول يوم في رمضان. صح. وكانت لهم فتره كثير طويله قاعدين، وللاسف صح. كان في تراكم كمان لامتحانات وموعد امتحانات. مزبوط. كيف بتحسي هاي الفتره مرقت على المدرسين وعلى الطلاب، لانه الاثنين مهمين اكيد؟ بالنسبه لنا احنا كنا محضرين حالنا السنه انه اذا صار في تسكير تدربنا منيح على التيمز، وكانت المعلمات مهيئين حالا انه في حال صار تسكير كيف بدنا نعطي الطلاب، فكنا محضرين حالنا. تعاملنا مع التعليم الالكتروني بشكل جدي، وكانوا الاهالي السنه ملتزمين معنا كثير، لانه هذيك السنه بتعرفي فتره الكورونا الاوليه ما كنا صارت الشغله فجاه، ما كنا مهيئين حالنا لهي القصه، بس السنه كنا يعني عاملين الخطه البديله زي ما بيقولوا، اذا صار في تسكير مهيئين حالنا منيح، فكان في تعاون السنه كثير منيح من الاهالي، واحنا كنا محضرين حالنا وما صار في تراكم بالمادة زي هديك السنة، بالعكس تعلموا الأولاد
وكان في تواصل منيح بين الطلاب والمعلمات. واخذنا حتى امتحانات الكترونيه اللي هي تقييمات الكترونيه، بدناش نقول امتحانات، ورجعنا عادي وعملنا فتره ريفيجن مراجعه للماده اللي اخذوها بالنسبه للتيمز. نفسيا بالنسبه للتدريس رجعوا عادي، بس هي زي ما قلت رجعنا دغري فجاه على رمضان، فما كنا مهيئين الطلاب مهيئين حالنا الا دغري بعد ما يعني بعد ما رجعنا بيوم بلشنا نعمل الفعاليات ونعرف الطلاب، مع انه احنا بالعادي قبل بفتره بنكون مهيئين. صحيح اكيد. بنكون يعني عم نمهد رمضان قبل بشهر عشان نشجع الطلاب انهم يصوموا ويكونوا متفاعلين. حتى في طلاب بزينوا صفوفا، بيساعدوا المعلمات، في اهالي بتعاونوا كثير معنا، بيجيبوا لوحات عن رمضان. بس السنه يعني اجى فجاه، احنا قمنا بالدور هذا كلياته اكثر. حلو جميل. بدنا نحكي كمان عن يعني جزء كثير مهم في التدريس وهو المعلم. صح. يعني أكيد المعلم والمعلمات يعني انضغطوا بهاي الفترة. صح. ما كانت فترة سهلة. صح. عليهم. شو بنحكي للمعلمين؟ كيف كان يعني كيف بيكون رمضان على المعلمين؟ والله شوفي، أنا في بعض القصص صارت إنه ما قدروا دور المعلم بالنسبة للتعليم الإلكتروني. في كتير أهالي، مش عنا، عم بحكي بشكل عام، الرأي العام اعتبروا التعليم الإلكتروني مش مجدي، مع إنه إحنا بالنسبة لنا كمدرستنا كتير تعبوا على التعليم الإلكتروني السنة، وبشوف مدارس تانية كمان. فكانت السنة أحسن من السنة الماضية، لأنه زي ما قلت لك إحنا كل المنطقة مهيئة حالها للكورونا او لفتره الحجر. بس انا يعني بقول لازم الكل يتشكر دور المعلم، لانه كثير انضغط بهاي الفتره. انك انت تعطي الطلاب من البيت ومش وجاهي. احنا البادي لانجوج تاعت الطفل لما بشوف ولد متشتت بركز عليه، الوجاهي اسهل للتعليم. اما انا لما بدي اوصل المعلومه كامله عن طريق الالكتروني او بيت واولاد ومسؤوليات، فكان كثير صعب عليهم. فانا مني انا كسمر بوجه لهم كثير تحيه وبتشكرن، وبتمنى انه الاهالي اللي يقدروا هذا التعب، اللي احنا اهالي مدرستنا الحمد لله يعني كانوا تعاونين معنا وقدروا كثير التعب السنه. بس الراي العام انا بشوف انه ما مقدرين التعليم الالكتروني اللي قاموا فيه الاساتذه، مع انه كل الشكر لإلن، لولاهن كانت ضاعت السنه على الطلاب. صحيح، هم الدور الاساسي يمكن طبعا اكيد، حتى دورن اكثر من كان اهل الطلاب، لانه اذا يعني مثل ما بنعرف اهاليهن الاغلب بالشغل، فكان الرك كثير على المعلمات يوصلوا المعلومه. واحنا عملنا شغله انه حتى عملنا نظام تعليم بعد ما يرجعوا الاهالي من الشغل. يعني مثلا بترجع الساعه 3، كان في حصص بعد يعني للاميات اللي بتشتغل. فوالله تعبوا عن جد، تعبوا كثير. فانا بفضل يعني المدرسه السنه وقفت والحمد لله كان التعليم منيح. الحمد لله. بدنا نيجي نحكي عن رمضان تحديدا. فترة رمضان بيكون الكل يمكن بيحاول يعطي من قلبه، بيحاول صح. ينجز، بيحاول صح. كمان حتى الوقت أقل بيكون شوي في رمضان. صح. علاقة الأستاذ والطالب بهذا الشهر بتحسيها تغيرت، خصوصاً إنه إحنا بنحكي عن مرحلة أساسية من أول لحد صف سابع، فإحنا بنعرف إنه يعني الطفل فيها واعي. لا زي ما قلنا الأستاذ أو المعلم أو المعلمة حمال الأسية زي ما بيقولوا. يعني ما كهو كشخص ما بيحمل الطلاب عبء النفسي او تعبه برمضان، او مثلا حدا عنده شيء مشكله بيجي يعني بفرغها بالطالب. لا بالعكس، دائما بيحملوا كل شيء جوا، ان كان رمضان ولا غير رمضان نفس السيستم، نفس الشغل، نفس الاداء. بس الحلو احنا برمضان يعني وزاره التربيه والتعليم يعني بتنقص من مده الحصه، يعني صارت مده الحصه 30 35 دقيقه. هذا شوي بسهل على المعلم وبسهل على الطلاب. يعني ان كان في ضغط، حتى الطلاب اللي بيصوموا ما بيحسوا كثير هالقد في ضغط، واحنا بنحاول قد ما نقدر ما يكون في كثير ضغط من المعلم على الطلاب، ان كان من ناحيه الدراسه، من ناحيه الامتحانات. بنحاول دائما يكون في فعاليات اكثر برمضان اللي تخلي الطالب مرتاح. جميل. خلال التعليم في المرحلة الأساسية بنعرف إنه الطفل في هاي المرحلة هي الأساس، واسمها الأساسية صح. لأنه فعلا هي الأساس للمستقبل له. قد ايه بتحسي إنه الأهل كمان لازم يكون لهم دور في دعم الطالب وعلاماته وكيف يفهموا إنجاز الطلاب؟ سؤال كتير أنا حبيته. احنا عندنا فكره انه انا حاطه ابني بمدرسه خاصه معناته لازم يجيني حافظ جاهز. ابدا.
بس احنا في عنا اهالي كثير بيكونوا متعاونين، وانا دائما بحكيها احنا مدرسه خاصه بتعطي او بيطلع الولد حافظ وفاهم، بس لازم يكون في متابعه بالبيت. هاي المرحله الاساسيه بالذات لازم الام تتبع مثلا طريقه مسك القلم، كيف بيكتب، تثبت له المعلومه بالبيت. فهذا الام اللي بتتعامل معنا بهاي الطريقه بيكون ابنها متميز دائما. والام اللي ما بتتعامل معنا بهاي الطريقه بيكون الولد منيح جيد، بس ما ممكن يعطي اكثر من هيك، يعني ممكن يكون من الطلاب المتميزين بالصف. فكتير مهم انه الاهالي يساعدونا بهاي المرحله. بس طبعا الفكره العامه احنا كمدرسه خاصه وظيفتنا انه ناسس الطلاب عفوا، لانه بيكون كثير الرك على انه الطالب يطلع من عندنا مؤسس، يعرف يقرا، يعرف يركب مقاطع، يعرف يحلل. دائما بنشتغل على هاي الامور، لانه بتعرفي احنا لازم نكون متميزين بمرحله معينه، عشان يعني بالنهايه مدرسه خاصه. يعني انا بحط ابني بهاي المدرسه لانه في مميزات، وبنشتغل دائما على انه يكون في شيء يميزنا عن اي مدرسه ثانيه. اكيد اكيد. يعني مثل ما قلت لك، بس خليني اكمل نقطه. احنا بنعتمد هون نظام التعلم عن طريق اللعب، يعني الماده اللي بنعطيها لازم يكون فيها نشاط او فعاليه لحتى توصل للطالب بسلاسه وبطريقه حلوه، مش انه اسكت اقعد وتلقين المعلومه، لا، لازم يكون في عندنا نشاط، يركب، يحلل، يشتغل حتى توصل المعلومه بسهوله. هذا بسهل على المعلمه كمان. احنا بنعرف اكيد ان اغلب الدراسات اثبتت انه الطالب او الطفل بتتأسس شخصيته لحد 7 سنين، وهي هاي الفترة يمكن اللي بتعلم فيها. صح. كيف بتحسي إنه تعزيز التجارب اللي ممكن تخلي شخصية الأطفال تتغير كتير مهم في أول سنواته في المدرسة مش في الروضة؟ بالمدرسة الفرق بين الروضة والمدرسة، الطالب بالروضة بيكون مدلل كتير، أو خلينا نقول بتكون المعلومة أكتر عن طريق اللعب والدلال، وإنه من يعني نعطيه يمكن اللي بده إياه. مثلا خلينا نقول بالروضة إنه عشان يضلوا رضيان ومبسوط، بس بالمدرسة بتختلف الفترة الانتقالية، بتصير في عنده حس بالمسؤولية طبعا. فلازم يصير مثلا لما يطلع الطالب من الروضة على المدرسة بده يصير يتعلم اني انا بدي التزم بالدوام، بدي التزم مثلا هذا كرسي هون، مثلا بدي احافظ على خصوصية رفيقي، ما اخذش اغراض رفيقي. هذا كله بنشتغل على شخصية الطفل، انه هون في مسؤولية. عرفتي؟ مسؤولية مش بطريقة ترهيب، لا، بطريقه انه سلسه، انه الطالب يتعرف في له حدود، في له عالمه ما يتعدى على حدود عالم زميله، اغراضه له اغراض زميله. بتعلم يعني بالمدرسه بيكون في تربيه اكثر من قوانين يمكن كمان. القوانين مزبوط، هي هاي اللي انا بدي احكيها، القوانين اكثر من الروضه. يعني لازم يلتزم بالقوانين، لانه القوانين والنظام هو اللي بينمي شخصيه الطالب. انا بالنسبه لي كسمر ضد المدارس اللي بيكون الطالب فيها مدلل كتير. لا، أنا مع التربية والتعليم، يتعلم فيها النظام والقوانين، احترام النظام، احترام الزي المدرسة، احترام المكان اللي هو فيه. لما بنطلع باحترام، بننزل باحترام، صوتنا ما بيعلى. هاي أمور كتير مهمة لتكون شخصية الطالب، بتكونه كمان كشخص مؤدب مهذب بالمجتمع. صحيح صحيح. وبتحسي الطلاب دائما بيجوا بيحكوا لك انه في البيت مش زي في المدرسه، صح. في المدرسه ملتزم، في المدرسه هون يمكن بيجي التكامل بين دور المدرسه والعائله، صح. في تهذيب السلوك. صح. في هلا انا ما بلوم بعض الاهالي بيكونوا بيشتغلوا ما بيلحقوا هاي يعني بيشتغلوا بيغيبوا كثير فتره عن البيت، فبيكون الرك علينا احنا كمدرسه. بس في اهالي بيبقوا متعاونين معنا، هي بترجع لظروف العائله. بس انا الاهالي اللي بتعاونوا دائما مع المدرسه شخصيه الطالب بتكون مختلفه عن الاهالي اللي ما بتعاونوا. بتكون يعني في اهالي بياخذوا بايدينا انه لا، كلمه المعلم لازم تسمعها. حتى في اميات بتقول لي مثلا انا ابني بيجي بقول المساله لي هيك ما برد عليها. احنا بتعلم الطالب عنا وبتربى عنا اكثر ما بتربى ببيته. فالمدرسه لها كثير دور على شخصيه الطالب. بس زي ما قلت لك احنا والاهل يعني ماشيين بارلل، يعني انه
لازم يكونوا معنا على نفس الخط. ما طبعاً بالضبط أكيد. احنا نكون لحاله وهن بجهه واحنا لا، بسبب لخبطه بشخصيه الطفل. في هذا العمر بنعرف كمان قديش الصديق له تأثير على مزبوط. شخصية الطفل. طريقة اختيار الطفل لأصدقائه، بتحسي إنه هو بيجي من خلال المدرسة أكيد اللي هي أكثر وقت بيقضي، كيف بتأثروا، كيف المدرسة أو المدرسة بتنتبه على هاي العلاقات لا والصداقات؟ احنا الاطفال يعني بكونوا صداقات احنا بننتبه للسلوكيات. بس انا ما يعني احنا كمدرسه ما بنتدخل انه مين الا في حاله مثلا صار في خلاف بين الطلاب، بنقرب وجهات النظر، انه بنشتغل على موضوع انه احنا هون ربنا ما بيحب مثلا اللي بيزعل من بعض، احنا هون بنحب بعض اخوات، بنشتغل على هاي النقطه اذا صار في خلاف. بس بالعاده ما بنتدخل باختيار الطفل كاختيار انه مين بده يكون صديقه او مين بده يكون صاحبه، لا ما عندنا مشكله. لا هو اكيد، ولكن تنظيم العلاقات الصداقه وانك تنتبهي وين المشاكل، هذا إشي بيأسس مستقبله. طبعا علاقاته احنا بنراقب العلاقات اللي موجوده بالمدرسه، بس زي ما قلت لك وين في خلل بنحاول نعالجه. بس اذا في خلل، بس احنا زي ما قلت لك اعدادنا قليله، احنا ما بناخذ اعداد كثيره والطلاب اغلبيتها هاديه عنا، فهاي المشاكل قليل ما بنواجهها، وقليل ما بيكون عندنا يعني مشكله انه نتدخل بهاي النقطه بالذات. جميل. طب إذا بدنا نيجي نحكي عن، حضرتك حكيتي عن السلاسة في التعليم، وأنت بتحبي يكون إنه سهل، صح. زي إنه أنت بتحبي التعليم عن طريق اللعب. صح. إيش في كمان أمور تحسيها ممكن تخفف عبء عن الطلاب؟ النقطة اللي أنا عملتها هون اللي أنا كأم واجهتها بمشكلة بالمدارس الثانية، تقل الشنطة الدراسية. فأنا جيت لما فتحنا المدرسة هون قلت إنه بدنا نخلي الكتب بالمدرسة، كان شعارنا لا للحقيبة المدرسية، اللي هو بمعنى الكتب بتضلها بالمدرسة، الطالب بياخذ بالشنطة معاه الكتاب المادة اللي فيه امتحان، فيه اللي بده يدرس فيه، والكتب بتضل هون. فهذا خلى الطالب مرتاح وخلى الاهالي كمان مرتاحين. يعني ظهر الطفل بالشنطه، يعني انا بحس الزخم بالماده التعليميه متعب والكتب حرام، يعني هذا طفل بالنهايه. احنا هدفنا انه يتعلم ويكون مرتاح، ما هدفنا نحسسه قديش المدرسه مكان فيه عبء نفسي عليه او ضغط نفسي، او هو مكان مش حلو. احنا ما عندنا طالب بيجي على المدرسه بيبكي، بالعكس ببقى ما مصدق امتى يجي على المدرسه، لانه زي ما قلت لك التعلم عن طريق اللعب، الماده بتنشرح بطريقه حلوه، لازم يكون في نشاط يشارك فيه هو كطالب. والشنطه بروح ماده واحده، ما عندنا امتحانين بنفس اليوم، ما عندنا عبء دراسه، يعني انه يروح الطالب يقعد من 5-6 ساعات ليدرس ويجيب علامات، لا، ماده واحده، ممكن يكون ماده مع قراءه، ماده مع املاء، بس ما بيكون عبء دراسي. لاني انا كأم عانيت من هاي المشكله، انه الولد يضل يكتب طول النهار، ما بيستفيد بالنهايه، بتحسي انه عم بتلقى المعلومه ويطلعها، ما بتضلها براسه، وارهاق يمكن زي ما حضرتك ارهاق. حكيتي. وبعدين الاهالي بيعانوا انه الطفل ما بيقعد بيحب بده يروح على المدرسه، فلا احنا لا بنشجع الطفل انه تعا، لانه المدرسه ما كانت شيء كثير حلو. ايش النصيحة اللي حضرتك بتقدميها للأهالي كيف يتعاملوا مع أولادهم خلال شهر رمضان؟ خلال شهر رمضان احنا يعني يمكن قايمين بهالمهمة عنن شوي صغيرة، لأنه الأهالي الله يعينن عندن عبء هاي مثل ما قلت لك، هني واحنا بنفس الكفة، يعني هني بشجعوا اولادنا اكيد على رمضان، واحنا بنشجع اولادنا على رمضان، بنشجع طلابنا يعني برمضان، بنعزز قيم رمضان خصوصا بهذا الشهر الفضيل، يعني بتكون هيك الروحانيات شوي عالية، فأكيد الأهالي زينا بيشتغلوا على هذا الموضوع. بس أنا بس حابة أوجه للأهالي أنه المدرسة هي يكونوا متعاونين معنا، هي تربية وثم تعليم، يعني هذه النقطة اللي أنا كثير حابة إنه الأهالي يتعاونوا معنا فيها، إنه قبل التعليم إحنا عندنا تربية، يعاونونا بالتربية، لأنه هذا الجيل واعي ومش سهل إنك أنت تربيه زي ما إحنا كنا ماشيين، ما بدنا يعني خلص عارفين حدودنا وكنا نخاف، هذا الجيل أوعى من هيك، فأنا بتمنى إنه الأهالي يساعدونا إنه يكونوا معنا بنفس الكفة تاعت التربية بعدين التعليم. إن شاء الله أكيد. طب نصيحة بتعطيها للمعلمين خلال هذا الشهر؟
المعلمين ما بدي النصيحة، الله يعطيهم العافية، إن شاء الله يا رب. وبتمنى إنه الكل يقدر تعبان، والمعلمين قايمين بدورن طبعا، لأنه هن يعني الكف اللي حامل كتير زي ما بيقولوا. فهن متعاونين اوريدي، يعني ما بدنا نصيحة، عارفين واجبات تجاه الطلاب، عارفين انه هدول الطلاب اولادن قبل ما يكونوا طلاب اولاد العالم. بيتعاملوا معاهن زي كانه ام من اللي بالمدرسة، ام من اللي بالبيت، هن ام من اللي بالمدرسة، فهن قايمين بواجبهم. بس بوجه لهم تحية، بقول الله يعطيهن العافية، وان شاء الله يضلوا بهالنفس وبهالروح ان شاء الله. ان شاء الله. وبتمنى انه الكل يقدر تعبهم. اكيد هو كثير مهم فعلا تقدير. صح، لانه احنا شوي المعلم مش ماخذ حقه احنا عندنا هون كتقدير وكقيمه، لانه احنا المعلم عندنا اياه قيمه وجايين عليه كثير بصراحه. فالله يعطيهن العافيه كلياتهم. طيب احنا حكينا اكيد عن المعلمين وحكينا عن الطلاب وبنعرف اكيد انه في جهد يعني منسي دائما بنحكي عنه، يعني ننسى نحكي عنه عفوا، اللي هو الإدارة. الإدارة اللي بتنظم بين المعلمين، بين الطلاب، بين حتى في المنزل وقت من الحجر، هي بدها تحاول تكون متبعة الكل. صح. ايش الدور الحقيقي اللي بتعمله الإدارة في هاي الفترة وبشكل عام؟ والله شوفي، هي أنا دائما بحكي للمعلمات إيد لحالها ما بتكفي، إحنا الإدارة عبارة عن المخ وهن العضلات، هن اللي بينفذوا. إحنا الجهد الفكري بيكون علينا أكتر، اللي هو الأفكار اللي المعلمات بدها تطبقها. علينا الجهد انه تعرف النظام، الافكار، الامور اللي بتميز المدرسه اللي بدنا نشتغل عليها، والمعلمات هن اللي بيطبقوا. فالاداره عليها الجهد الفكري والمسؤوليه. يعني المعلمات الله يعطيهم العافيه بفوتوا على حصصهم، بس احنا بضل عندنا يكون دورنا انه نضلنا متابعين. بتعرفي شفت الكاميرات، بنضلنا متابعين الطلاب، خوفنا على الطلاب انه النظام، نتبع النظام كثير، الامور الاكاديميه، الاشراف التربوي، يعني هاي الامور المهمه زي ما قلت لك الاكاديميه، والمعلمات هن اللي بينفذوا. فعليهم دور منيح، لانه مدرسه بلا اداره، اذا الاداره ما كانت قويه ومنظمه المدرسه بتفشل. وبنفس الوقت الاداره اذا ما كان فيها كادر معلمات قوي الاداره بتفشل. فالاثنين بيكملوا بعض. يعني احنا زي ما قلت لك، احنا المخ وهن العضلات، هن الدور اللي بيقوموا اللي بيقوموا بالفكر اللي بتقوم فيه الاداره. طب إذا بدنا نيجي نحكي عن الفترة الماضية، وإن شاء الله يعني بتكون انتهت، ما نرجع لمرة ثانية، بنكون كلنا بنستنى في قرارات. صح. اللي حتقرر حنرجع أو ما رح نرجع. كيف بتكونوا أنتم متهيئين؟ كيف بتكونوا متعاملين مع المعلمات؟ كيف بتكونوا مهيئينهم؟ احنا زي ما قلت دائما بنقول قاعدين على اعصابنا، ما بنحب التعليم انه يصير الكتروني، لانه زي ما قلت لك عبء علينا احنا وعبء على الاهل. بنحب انه ان شاء الله التعليم بضله مستمر وجاهي. هذيك السنه لما اجى الحجر فجاه ما كنا مهيئين حالنا، فكان كثير صعب انه التعليم الالكتروني، وحتى اغلب المدارس ما نجحت فيه، لانه لا احنا ولا الاهالي كنا مرتبين امورنا. بس السنه قبل ما نيجي كانت المعلمات مدربين منيح على التعليم الالكتروني، كنا حاطين بالنا في خيار تعليم الكتروني، فكانوا المعلمات مهيئين، حتى اوراق عمل مهيئينها، طريقه تدريس، طريقه الفيديوهات، صاروا محترفين بالتصوير. يعني انا مستغربه، انا شفت فيديوهات لمعلمات، في معلمات مثلا جابوا الواح وهيئوا بيتن زاويه عندن، زاويه تعليميه بتشرح الفيديو، طريقه التصوير. يعني ما شاء الله عنن السنه ابدعوا المعلمات، لانه كانوا مهيئين ومدربين منيح لنفوت على هاي المرحله في حال صارت. يعني انا بعتقد انه نجحنا، ومش بس احنا كمدرسه المختار، لا في مدارس كثير قامت بهالدور على اكمل وجه. جميل، شكرا كثير لك سمر، عن جد معلومات جميله اعطيتينا اياها. حبيبتي الله يسعدك، وانا كثير انبسطت فيكم انتم وجودكم معنا بالمدرسه، وان شاء الله هاي الزياره بتتكرر بمناسبات ثانيه ان شاء الله. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. كل سنه انت بالف خير. وانتم بخير يا رب، رمضان كريم. رمضان كريم. أكيد الجهد اللي على الطلاب، على المعلمين وعلى الإدارة جهد مش قليل، ولكن مع بعض أكيد بنقدر ننجز أي صعوبة. انتظرونا في حلقات قادمة.